السلام عليكم ورحمة الله. شلونكم حبايبي؟ شلون صحتكم؟ رجعنا لكم بحلقة جديدة من برنامج أوزان الشعر الشعبي العراقي. واليوم أشرح وزن النايل. وزن النايل من بحر البسيط، وتفعيلة الوزن مستفعل فاعل مستفعل فاعل. النمط مالته الغنائي او الايقاع مثل ما نسميه احنا. اخذ اغنية مال مرينا بيكم حمد واحنا بقطار الليل، وسمعنا دقق هوا وشمينا ريحة هيل. مرينا بيكم حمد واحنا بقطار الليل، وسمعنا دقق هوا وشمينا ريحة هيل. هذا الايقاع مالته. واكو ايقاع ثاني، مرينا بيكم حمد، هذا الايقاع الثاني، واحنا بقطار الليل وسمعنا دقق هوا وشمينا ريحة هيل. أمثلة أعطيكم عن الإيقاع الأول والثاني اللي أنا كاتبه طبعا. إلهم جبت وانكروا كظونا للعنقود، بعيون كل البشر بيهم كنت محسود. نجي على مال مرينا بيكم حمد، نسويها على المثال. الهم جبت وانكروا كظونا للعنقود، بعيون كل البشر بيهم كنيت محسود. طبعا هو نص غنائي هذا، هسه اكمله اني. نجي على الايقاع الثاني اللي هو مستفعل فاعل. الهم جبت وانكروا كظونا للعنقود، بعيون كل البشر بيهم كنت محسود. طبعا هو هذا نص غنائي، ارد اكمله. الهم جبت وانكروا كظونا للعنقود، بعيون كل البشر بيهم كنت محسود. بحسابي هم النهر غموني عسفة ووتر، طبع الشجر يكرهك لو يمه تعزف عود. الهم جبت وانكروا كظونا للعنقود. هسه يجي واحد يقول لي شلون الغنائي يختلف بالوزن؟ لا، ناخذه على الايقاع الثاني. الهم جبت وانكروا كظونا للعنقود، بعيون كل البشر بيهم كنت محسود. بحسابي هم النهار غموني عسفة ووتر، طبع الشجر يكرهك لو يمه تعزف عود. ها هي صارت، ضبطنا الايقاع، بس الايقاع الضبطه ها هي، انتهى كل شيء. مستفعل فاعل. انا الاسهل الك طبعا الايقاع الثاني. نجي على مثال لاخ من قصايدي، قصيدة اوقف موجودة على اليوتيوب. تقول: اوقف استقبل الامر، لا تشلب من الردن ما لاقي منك ربح، والله لو رايدك شاقت لك من الفجر ما انتظر للصبح. هذا النص مفتوح، النص المفتوح نفس الطريقة ينكتب. نجي على المثال الأول. اوقف واستقبل الامر، لا تشلب من الردين ما لاقي منك ربح، والله لو رايدك جا قلت لك من الفجر ما انتظر للصبح. هاي الاغنية مال مرينا بيكم حمد، سويتها على هاي جت صحيح. انا افضل ان تاخذون النمط او الايقاع الثاني اللي هو مستفعل فاعل. اوقف واستقبل الامور، لا تشلب من الردين، ما لاقي منك ربح، والله لو رايدك جا قلت لك من الفجر ما انتظر للصبح. صارت هذا الوزن النايب. واذا عندكم شيء اتركوا لي اياه بالتعليق وانا ارد عليكم ان شاء الله. وسووا مشاركة للصفحة على مود يوصل لك كل شيء جديد، وان شاء الله تتعلمون الاوزان الشعر الشعبي. وشكرا لكم، مع السلامة.